Quand on commence à attaquer l'homme وتبدلوا l'histoire، اللي باغيين يبدلوا l'histoire، باغيين يردوا واحد المدرب par exemple tactiquement ضعيف، d'accord، tactiquement ضعيف. انا جيت نزلت جلست في le banc، ما عنديش ديبلوم، ما ديتش les titres، غير جلسوني قالوا يلا وليد، فيك الهضره، كتهضر مزيان، انت ما قادرش. Tactiquement عندي ديبلوم في l'Europe. ملي جيت المغرب بغيت ندوز la CAF Pro، دوزتها alors que نقدر نكون عندي l'équivalence. نمشي لاسيا، دوزت عام، ديبلوم ديال اسيا. Peut-être je dois être le premier entraîneur peut-être au monde اللي عنده 3 diplômes اللي دوزهم. Donc هذه جهه. من بعد فين مشيت؟ ديت les titres ودرت l'histoire، يبغيو ولا ما يبغيوش، وبغيت ندير l'histoire مع المغرب. ان شاء الله. هادشي اللي بغيت، فهمتي؟ Donc ولا بغيتي تعرف l'histoire ديالي، جيت الفوس عمر ما داو البطوله، جبتها. جيت قالوا لي الوداد صعيب نانا، قلت غنجيب، سينيت عام. سولو اللي سينيالي باش يعرف، يمكن ولا يقدر يجاوبكم بالحق. Mais دخلت قلت له غنسيني عام، غندي Champions League وغنمشي بحالي. ديت Champions League. جات الوداد من 92 عمرها ما كانت دات بطوله جوج مرات متابعه. جيت في التوقيت صعيب باش تجي البطولة الثانيه، جيت جبتها. جيت المغرب وبالثقه ديالي، براس l'avocat ديالي، كنقول ان شاء الله غنجيب la Coupe d'Afrique parce que c'est l'histoire وبغيت نديرها. غنمشي. Donc الثقة عندي، les diplômes عندي، الربح عندي، les titres. Donc غير ولا ما بغيتوش تحيدوا هاد l'histoire، ما كاين مشكله. مدرب جديد اللي نقدر ندير في سبتمبر باش تأناو، غنمشي اما لتركيا اما المغرب، نشوف شي clinique يطلع لي شي شهر، نخلي هنا نحيد ديك اللحيه. شي مدرب عيطوا له ريكراكينيو ولا ما نعرف شنو، جا واحد برازيلي ونتهناو ونمشيو نديرو كاس افريقيا مع مور شهر. On est fiers de vous. يلا.